أول ما الناس بتسمع كلمة تضخم على طول بيجي في دماغهم سيناريو مرعب. الأسعار بتغلى والفلوس قيمتها بتقل والحياة بتكون أصعب. بس المفاجأة بقى إن البنوك المركزية بتحب تشوف تضخم بسيط. والله هم عاوزين الأسعار تغلى بس بدرجة معقولة، حوالي 2% مثلا. طب ليه؟ لأن التضخم البسيط دليل إن الاقتصاد شغال صح، يعني الناس بتصرف والشركات بتبيع والعمال بياخدوا مرتبات والفلوس بتتحرك في السوق. ببساطة كده في نبض في الاقتصاد نفسه. لكن لو التضخم بقى قرب من الصفر أو بقى سلبي، ده اللي بنسميه انكماش. فده مشكلة تانية خالص. ليه بقى؟ لأن ده معناه إن الناس مش بتصرف، بيقولوا ليه اشتري النهاردة ما الأسعار بتنزل، أبقى اشتري بعدين. فالمبيعات هنا بتقع والشركات بتقلل الإنتاج والوظائف بتقل والاقتصاد كله بيبدأ يتجمد. فالبنك المركزي دايما بيلعب لعبة توازن خطيرة. لا هو عايز تضخم عالي يتعب الناس وياكل مرتبات، ولا عايز تضخم قليل يوقف النمو ويخنق السوق. هو عاوز التضخم الظريف اللي يخلي السوق يتحرك والأسعار تزيد سنة بسيطة والناس تفضل تشتري وتبيع. وده السبب إنك دايما بتسمع كلمة هدف البنوك المركزية حوالي 2% تضخم، ولا واحد فيهم عاوز يوصل للصفر. لأن صفر تضخم معناه إن مفيش استقرار، ده معناه ركود. فالموضوع مش إن التضخم وحش على طول، الموضوع في كمية التضخم نفسها.